جاوید اختر صاحب की नज़्म शबाना का अरबी तर्जुमा, मुतरजम डॉक्टर वला जमाल अल-अज़ीली, مصر. هذه هي ملهيات الحياة، نسافر، نتنقل هنا وهناك، نتمنى اقتناء كل شيء. كل لحظاتنا تبدو كحالنا قبل السفر، قبل أن يشرع القطار في الانطلاق. في محطة السكك الحديدية مشغولون بأمتعتنا، أحدهم مسافر ليس لديه وقت للتنفس. في بعض الأحيان يتوجب عليك أن تقابليني، ويجب أن أقابلك. تخطر الخاطرة وتتساءل أين الفرصة؟ لكن عندما يحطم العالم الحجري قلبي، عندما أفقد أي أمل وينزوي عني بعيدا، تتفتح زهرة السعادة في هذا القلب، حين أجتني من خيالي مكافأة بفكرة أحيانا، عندما يصبح هذا القلب متلهفا لتحقق رغبة، عندما يطغى الألم وتتساقط حبات اللؤلؤ من الجفون. بطبيعة الحال عندها يكون الشعور بالسعادة، بالحزن، بالدهشة، بأية عاطفة. عندما تنشأ نقطة تحول في منعطف ما، ساعتها في هذه اللحظة الفارقة أترك العالم كله ورائي. في تلك اللحظة الخالدة ينقطع الحبل بهذه الحياة الشبيهة بالدمية الرخامية الباردة، ويرسخ في يقيني أن كل ما أحتاجه فقط هو وجودك. تلك الحقيقة الجميلة من حقائق الحياة. عندما أمر بنقطة تحول في طريقي، في كل منعطف يلقاني، أجدك دائما، وإن كنت بعيدة عني أجدك معي.